أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي ليس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي يحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمواقد عزك وعرشك ومنتع الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الآلى وكلمات التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. صدق الله العظيم.